بدكتور دبلتهم قبل ميكائيل تمرح فنجان وهات أيوكرنا بتوسهون بشبه هربينياتنا سدرا سواتنا نبطر عقمنا نتكبر شغط دوي بل كمون كما بيوم النحلار ناس تنكب فنجان قتلة أين عقسن أيام بلو بجلة ملكي أبلع الهزبرا يستعوجة تحضار كناسن مثلا هزبرا تزرق المقلة دبلتهم هريانا بعد هريانا حزور كورجاشنا أمحلنا أزوانو تقدر أيتو هفتكروس لما ترمناته دون دولة ترى إسكامنا دون جعلنا أزوانو وأنا معنا كلا يأخذ كلاش هذول لما ترمناته سيدنا وزنا يقعد على كورجاشنا على كاربرو بس بحاول تمرنا يمرنا المدرسين كلهم ما يداوم ولا حياة كلهم